السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفة جديدة. غادي نحضروا اليوم هاد المملحات اللي كيجيو صراحة رائعين غزالين، خفافين وهشاش في نفس الوقت، يعني كيجيو رائعين والمنظر ديالهم ولا اروع. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش بالضغط على زر الاعجاب وتابوناو معايا في لاشين ديالي، واللي دخلت عندي جديده مرحبا بها والف مرحبا. ندوزو نشوفوا المقادير. عندي هنايا الدقيق الفورس، عندي 3 قطع ديال الجبن المثلث، عندي 125 غرام ديال الزبده تكون طريه، عندي هنا الملح والفلفل الاسود، عندي الثوم بودر، وعندي البصل بودر، عندي معلقه كبيره عامره من لاموطارد، وعندي واحد الياغورت طبيعي بوزن 110 غرام، عندي نص كاس ديال زيت مائده اولا زيت الزيتون، وعندي هنا الماء اللي غادي نجمع به العجينه يكون عادي جدا. بالنسبه للطريقه كيف ما كتشوفوا انا غادي نعبر قدامكم 6 ديال الكيسان ديال الدقيق، يعني الكاس ديال العنبه. غادي نعبروا 6 ديال الكيسان، غادي نغربلهم من طبيعه الحال، وغادي نضيفوا المكونات اللي ذكرتها من قبل. يعني هاد المملحات غنيين على التعريف، سيرتو في هذه المناسبه ديال عاشوراء اللي كيكونوا موجودين في اي بيت واي منزل. وما نساوش كاع السيدات المغربيات تبارك الله عليهم كلهم كيتفننوا وكيشكلوا المملحات بطريقه رائعه وجميله بزاف. وبهذه المناسبه كنبغي نقول لكم نتوما عواشر مباركه وعاشوراء ان شاء الله تدخل لكم بالصحه والسلامه. كيف ما كتشوفوا معايا انا غربت كاع الطحين اللي كان عندي 6 ديال الكيسان نيشان. غادي نضيف عليهم حتى التوابل كيف ما قلت، الثوم بودر والبصل بودر. الا ما عندكمش تقدروا تضيفوا البصله محكوكه اولا الثوم محكوكه، اولا تستغنيو على البصله اللي ما كيعجبوش المذاق ديالو في هذه المملحات. غادي نخلط هاد العناصر، وغادي نضيف زيت المائده كيف ما قلت نص كاس فيه واحد شويه، وغادي نضيف الزبده النباتيه اللي كتكون بطبيعه الحال رطبه بزاف الحراره ديال المطبخ باش كتساعدنا باش ما تجيش محجره من الداخل في العجين. بعد ما انني رملت هذيك العجينه مع الزبده والزيت، غادي نضيف الجبن المثلث اللي عندي، انا درت 3، وغادي نضيف معلقه كبيره ديال لاموطارد اللي كيعطي واحد النكهه ديالو رائعه بزاف بزاف، يعني كيجي غزال. وغادي نضيفوا هاد الياغورت الطبيعي. ممكن ما تضيفوش الا ما عندكمش، ولكن تعوضوه بالحليب باش تجمعوا العجينه في بلاصه الماء، يعني الى كاضافه. مهم هاد الياغورت كيجي احسن، تيعطي النكهه ديالو جميله في هاد المملحات. كنحاول انني نجمع هاد الشيء، وغادي نبدا نجمع دابا بالماء عادي ماشي سخون ولا هذا، يعني الماء الروبيني. غادي نبقى كندير الماء شويه بشويه وانا تنجمع حتى غادي نحصل على واحد العجين اللي كتكون لينه، يعني ما كتكونش قاصحه وما كتكونش في نفس الوقت رطبه بزاف، باش هكذا ما تبقاش تلصق لينا منين نكونوا كنطلقوا فيها. كما كتشوف معايا هذا هو القوام اللي تنحصلوا عليه من بعد ما كنجمع العجينه ديالي. غادي نقسمها على 4 ديال الكرات، وكل وحده غادي نضيف ليها النكهه. بقاو معايا كيف ما كتشوفوا معايا انا استعملت نص كاس كبير ديال الماء اللي هزات ليا. اول حاجه غناخذ الكره الاولى غنضيف ليها التوابل ديال السمك اللي بصراحه كتجي رائعه. غادي نضيف ليها شويه ديال الخرقوم، باش هاد الخرقوم غير اللون فقط، يعني النكهه هي ديال هذوك التوابل ديال السمك، اولا تقدروا تضيفوا التوابل ديال الشاورما او لا، مهم اللي متوفر عندكم. المهم هادو ديال السمك كيجيو رائعين. تنحاولوا ندخلوا هذاك المكونات في العجين، وفي نفس الوقت كنحصلوا على هذا اللون اللي تيكون هكا صفر، تيكون جميل جدا. غادي ندوزو للكره الثانيه اللي غنضيف ليها انا الهريسه. تقدروا يتعوضوها بمطيشه يعني المركزه، اولا ديروا السودانيه مع التحميره باش تعطيكم هذاك اللون الاحمر. انا استعملت الهريسه حاره، وغادي نضيف لها شويه ديال الدقيق باش نجمعها حتى كنحصل على هذا اللون البني اللي كيجي صراحه رائع. تقدروا ديروا التحميره الا بغيتوها تجيكم حمراء. من بعد غناخذ الكره الثالثه وغادي نضيف ليها الزعتر.
كما كتشوفوا معايا. الزعتر تقدروا تزيدوا معاه حتى الجبن الاحمر محكوك، انا ما درتوش، اكتفيت بالزعتر، ولكن ضفت واحد الحاجه اللي اعطتني نكهه احسن، واللي هي زيت الزيتون اللي ضفت انا تقريبا معلقه صغيره، واعطتني نكهه رائعه يعني بمعنى الكلمه. بصراحه سهله. تنحاولوا ندخلوا هاد المكونات هادو في هاد العجين هذا، وهكذا كنكون حصلت على 4 ديال الكرات بنكهات مختلفه. الكره الرابعه ما كندير فيها حتى حاجه، تنخليها طبيعيه هكاك، يعني انا بغيتها هكا ما نضيف لها حتى شي حاجه. هي هذه اللي انا دابا غادي نخدم بها الاولى. كما كتشوف معايا العجينه ما درت ليها والو، هي غادي نطلقها فوق واحد الورق ديال الزبده، غادي نبقى كنطلق فيها بحال هكا. تقدروا تضيفوا تحطوا على ورق الزبده وتطلقوها حتى هكذا كتجي اسهل، او لا تستعملوا البلاستيك الغذائي، يعني لكم الاختيار. غادي نبقى كنطلق في العجينه حتى نحصل على عجينه رقيقه، يعني واحد السمك ديالها رقيق بزاف بزاف باش كيجيونا مقرمشين وما كيجيوناش معجنين من الداخل. غادي نحاول نقاد لها هاد الحواف ديالها، نحيد لها الجناب هادو والجوانب باش كتجيني مقاده، نعرف كيفاش نخدم بها. ما نساوش دوك الجوانب اننا ما نخليهمش هكاك، نجمعوهم ونديروهم في بلاستيك باش ما ينشفوش لينا. غادي نحاول انني نقطع شرائح يعني طويله كيف ما كتلاحظوا معايا. انا استعملت الجراره لان هاد الجراره عطاتني منظر زوين. تقدروا تستعملوا الموس او اللي متوفر عندكم، ماشي ضروري. انا غير عجبتني هذيك الجراره، عجبتني داك المنظر اللي فيها. كما كتشوفوا معايا من بعد انني كنبدا نرجع نقطع بهم مستطيلات طوال، ما كنديرهمش مربعات ولكن مستطيل. كما كتشوفوا معايا من بعد انني ما درتهم مستطيلات، كنحاول نحطهم فوق الطاوه ديالي وتنقلبهم حتى كنتحصل على هذا الشكل ديالهم. كيجيو صراحه ساهلين، يعني ما فيهمش بزاف ديال الخدمه ديالهم. تنخليهم حتى كنسالي العجينه ديالي كامله اللي عندي، تنحطها في الطاوه ومن بعد كندوز كنشكل فيهم. بصراحه انا يعني كنصيحه من الاحسن ما تستعملوش البيض حتى ديروا هذه العمليه ديال انكم كتجمعوها كتقرصوها من الوسط باش كتحصلوا على شكل بابيون. انا فاش درت البيض بصراحه عذبني واحد شويه لان كتبدا تلصق، لهذا كنصحكم بانكم حتى ديروا هذه العمليه عاد ديروا البيض في الجناب وضيفوا لهم الجنجله البيض او لا البافو، او لا ديروا حتى لانشون محكوك، او لا خليهم طبيعيين جدا. صافي كنبقى مستمره على هاد الطريقه هذه حتى كنسالي كاع العجينه البيضاء اللي عندي كامله. طريقه سهله وجميله في نفس الوقت. غادي ندوز هنايا العجينه الثانيه اللي درت فيها التوابل ديال السمك، وعطاتني هذا اللوين هذا الصفر اللي تيجي صراحه زوين، عجبني بزاف هذا اللون. كانت لقاتها هي كما كتشوفوا لاحظتوا معايا، انا درت ورق عليها باش هكا سهلت عليا كثر وكثر. حاولت نرققها بزاف. هنا استعنت بالموس ديال البيتزا، تنبقى نجر فيها بحال هكا، يعني تنحيد لها دوك الجوانب ديالها. انا قطعتها هكا يعني مربعات اللي هما كبار شويه، ومن بعد غادي نبدا نقطع فيهم مثلثات كيف ما كتشوفوا معايا بهذه الطريقه اللي كيجيو اسهل ما يكون، وفي نفس الوقت كنتحصلوا على مثلثات يعني متوازيه، ماشي وحده كبيره وحده صغيره هكذا، كنكونوا دغيا ساليناهم. سهل من اننا نبداو نقطعوا في صراحه ونحطوا هذا هو الشكل ديالهم. صافي من بعد حتى هما تنشدهم وتنقلبهم فوق الطاوه اللي درت فيها العجينه. انا عندي طاوه كبيره، رانا كندير جوج عجينات في الطاوه. صافي كنبقى مستمره بحال هكا كندهنهم بالبيض. كيف ما تقدروا تخليهم غير هكاك، او لا تضيفوا فوق منهم شي حاجه مثلا كالزعتر او لا فرماج جبن محكوك كيف اللي بغيتو. المهم بعد دزت العجينه الليمونيه اللي درت فيها الهريسه، بصراحه كتجي حاره هذه.
يعني الا كيعجبكم الحار هذه راه كتجي رائعه، حاره بزاف. كنحاول انني ندير شرائط طويله ورقيقه بزاف باش هكذا كتجي المنظر ديالها زوين كما كتشوف معايا. من بعد كنبدا نقسمهم، بغيتوهم كبار طوال اولا بغيتوهم هكا مويان على حسب الاختيار ديالكم. انا اختاريت نديرهم هكا مويان باش كيجيو الشكل ديالهم جميل. من بعد غندوز للعجينه الرابعه اللي درت فيها الزعتر. غنحاول انني ناخذ ثاني الجراره وغادي نشكل منها مربعات اللي هذا جاني يعني الشكل سهل بزاف. انا اختاريت لكم اشكال يعني اللي هما ما تعكزيش عليهم ان تنوض وتصايبهم بلا ما تفكر ان الخدمه ديالهم تكون صعيبه ولا هادو كيجيو اسهل ما يكون. كيف ما كتشوفوا معايا من بعد كنبدا نقطع فيهم مربعات اللي كيكونوا شويه صغار، الحجم ديالهم شويه موين على هذا الشكل هذا. حتى هما تنضيفهم في الطاوه نسالي العجينه ديالي كامله. من بعد كناخذ البيض وتندهنهم وكنرش عليهم شويه ديال البافو من الفوق. كيف ما تقدروا تخليهم غير هكاك اولا ترشوا عليهم الزعتر من الفوق على حساب الاختيار ديالكم. صافي من بعد انني كندخلهم الطاوه الفران عفوا اللي كيكون مسخن من قبل والعافيه ناقصه تنخليهم يطيبوا على خاطرهم باش كيتحمروا لنا من الداخل ويجيو مقرمشين. كما كتشوفوا هادو راه دغيا طابوا ليا وهادو باقيين شويه. هاد الجنيبات هادو كنحيدوهم حيت الا خليناهم حتى يطيبوا لنا الوسطانيين غادي نلقاوهم تحرقوا لينا. من بعد غندوزو نشوفوهم في طبق التقديم. وهذا هو الشكل ديالهم النهائي اللي بصراحه تيجي رائعين في المنظر ديالهم وحتى في المذاق كيجيو يا سلام. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. انا غادي نفتح معاكم باش تشوفوا يعني كيفاش كيجيو. يعني كيجيو مقرمشين وتيجيو يعني خفاف، يعني تقدري تاكلي وحده مره وحده ما تحسيش تقدري تخوي داكشي كامل اللي حداك. هذه اللي درت فيها درت فيها توابل ديال السمك عفوا مشات ليا حتى هي كيجيو غزالين في المنظر ديالهم. انا داكشي علاش دهنتهم حيت كيعطيوني داك اللمعان اللي كيجي فيهم رائع الصراحه. كان هادو اللي كنت درت هاد المستطيلات اللي درناهم على شكل بحال الخشيبات اللي كيجي حتى هما بصراحه رائعين في المنظر ديالهم وحتى في الشكل ديالهم. غندوزو لاخر وحده اللي هي هادو الزعتر اللي كيجيو بصراحه رائع. المذاق ديالهم كيجي غزال سيرتو ملي درنا فيهم داك الزعتر والزيت جاو بنان بلا قياس، جاو غزالين. يعني اش غنقول لكم، كنتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. ونتمنى هذا الفيديو هذا ما نكونش طولت عليكم بزاف. وشكرا بزاف على المتابعه وشكرا على التعاليق ديالكم الزوينه والاعجابات ديالكم اللي كتفرحني. وما تنساوش تشاركوا معي في القناه باش هكذا يوصلكم اي جديد. دمتم في رعايه الله والى اللقاء.